هذه بنتي. الله يحفظها ويخليها. خلوني امشي وواصل في غلاها المسير، راضي لو اني ادوس الشوك بدروبها. احبها حب والله العلي القدير انه فلا فيه منه فالغلا صوبه، تملكتني بضحك. السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت نرد على الفيديو الاول اللي لحتو ديال الا تزوجتي في المغرب شنو غادي يوقع لك. جيت نرد على شي ناس شافوا داك الفيديو، حسوا بيا، عرفوني على من كنهضر، بغاو يوقفوا معاك معنويا، تواصلوا معاك، صبروك، حسوا بديك الهضرة اللي انت كتهضرها واش كتخرجها كانك غير كتكذب وكتنافق ولا كانك كتعيشها بصح، فهمتي؟ وكاين الناس بغاو يزيدوا يدمروك اكثر من هادشي اللي انت فيه. الحمد لله الله سبحانه وتعالى ما كيدمر حتى شي واحد، كيبغيو يشوفوك غير مدمر، كيبغيو يشوفوك غير انت طايح، كيبغيو يشوفوك غير يزيدوا غير ب message، تيبغي بنادم يزيد يجمع لك مرة. وكاين ناس غير ب message كتفاجئ لك على قلبك، فهمتي؟ بقاش كاين واحد النوع تواصل معانا، هضر معانا زوين، ورانا بزاف د الطرق اللي نقدروا نعيشوا فيهم في حياتنا زوين، فهمتي؟ ومن هذا الفيديو هذا كنشكر جميع الناس اللي هضرات معايا هضره زوينة، وكنشكر كاع الناس اللي دعاو لي مع بنتي ووقفوا معايا وحسوا بيا وعطاوني قيمة وصبروا لي قلبي. وانسان راه شوف، راه ملي كتهضر معاه بشي طريقه زوينة راه انت كتفتح له بزاف د الحوايج في القلب ديالو، وراه ملي كتعطيه راي جديد في الحياة راه كتبدل له بزاف د الفكرات في العقل ديالو. راه اللي جينا كاملين نهضروا سلبيا وكاملين نوقفوا ضد بعضياتنا راه ما غنديروا والو في حياتنا. وان شاء الله غادي تشوف، شتي الفيديو الاول وهذا هو الفيديو الثاني ان شاء الله، غادي دائما غادي نوريك شي حوايج في حياتي اللي هي زوينة، لحقاش بزاف الناس حكموا عليا كانني راه ما خدامش وراه عرفتي انا فاش خدام، راه كنتي تعرف انا فاش خدام ولا شنو كندير، راه تحس بيا وتشوف ديك الخدمة اللي كنديرها راه غادي تأيدني. انا راه كندير معلم صباغ فيرنيسيور وكندير النقش ديالو ومعلم. فين عندنا المشاكل؟ هضرت لك على ديك اللعيبة ديال ملي كتبغي تفتح راه ما كيتعاون معاك حتى شي واحد في داكشي ديال كيقول لك دير راس commerce، دير مقاول ذاتي، دير هادي دير هادي، داكشي كامل راه صعيب، راه ما عندكش انت واحد la base باش تكمل في الحياة، وراه انت صنايعي وكانك معلم وكتعرف دير شحال من حاجة، وانا راه فين عندك المشكل؟ عندك المشكل في ديك الانطلاقة ما كيعطيوهالكش، لحقاش راه كاين واحد النوع يقدر ما كتعرفيه ما والو يدير معاك انطلاقة بدون اوراق بدون حتى شي حاجة، فهمتي؟ ومع ذلك دولة في بلادك كانك مواطن في بلادك وما كيبغيوش يديروا معاك انطلاقة اللي شادين البلاد، اللي شادين هذيك نقولوا هذيك اللي شادين هاد الوكالات ديال القروض، هاد الوكالات ديال الابناك، هاد المقاولات، هاد ال registre commerce، ما كيبغيوش يديروا معاك هذيك الانطلاقة، بغاو يديروها معاك غيحمقوك. تيقول لك طلع ال registre commerce، داك ال registre commerce بشحال كيتقام عليك؟ قليله يتقام عليك بواحد 10,000 درهم. وصنايع وجاو ناس ما كيعرفوا يديروا والو وعندهم فلوس داروا registre commerce وجاو خدموك انت كانك صنايعي، لحقاش عنده الفلوس هو. وحصريا كاننا صنايعيه، شحال من صنايعي كتلقاه خدام عند الناس باقل ثمن، و هذاك اللي مخدمك عرفتي شنو هو، كيدوز عليك واحد العذاب وكيخلصك بواحد الثمن وكتسحب له انت راه ما عرف شنو عاطيك هو، انت راه الدم ديالك كتحرقو معاه وخدام وكتقاتل وصابر وكتقول شوف هادشي اللي قدر الله عليه. هضرت لك على ديك اللعيبة ديال اسبانيا، قلت لك راه اسبانيا ملي كيشوفوك صنايعي ولا معلم ولا كدير شي حرفه تتقنها ولا شي حاجة راه كيوقفوا معاك، راه كيدعموك، راه كيديروا لك اشهار، راه كيخليوك توقف على رجليك. حنا شوف هي مع بعضياتنا، واحد ما باغي واحد، حنا مع بعضياتنا اللي كتشكي عليه كيبغي يزيد يدمرك. انا ملي حتى ديك الفيديو ماشي تزيد تدمرني تقول شي حوايج اللي ما يعجبونيش، فهمتي؟ راه خصك تقول لي شي حوايج نقدر نفتح فيهم حياة جديدة، نزيد بخطوة لقدام، هاي ب message تقدر تفيدني، فهمتي؟ اما الا جيتي تضرني انت وتضرني الاخرى ويضرني الاخر ويضرني الاخر، ما نقدرش نخرج لعندك دابا هكا في فيديو ونهضر معاك بهاد الطريقة بهاد الاداب. لحقاش عشنا واحد المعاناة. هضرت لك على الطبيب، راه الطبيب صاحبي المعاناة اللي كنعيشوها فيها راه ما شوف، راه انا شهرين وبنتي نعسه في الانعاش، فهمتي؟ عرفتي شنو شهرين؟ شهرين يوميا كنشري شوكه كنشريها ب 8004 دراهم يوميا، والحمد لله كنت فهمتي خدام جامع مصيرف كذا، هادي كنت قاتل مع الوقت وتكسرت وكذا وهادي. ما كتبقاش تفكر انت في الفلوس، كتبقى تفكر انت غير في بنتك تشوف. انا نخليها لك تشوفها في واحد التصويره وكانها وقفت على رجليها وجاية لعندك. بغيت تشوف انت في هذيك اللحظة تشوف غير بنتك جاية لعندك وواقفه على رجليها. شوف كلشي اخويا شفت ما عليك، كلشي كيبيضحك، راه كيبيضحك الطبيب، ال sécurité، اي واحد اللي كتوقف قدامو كيبيضحك. تبقى تقول ويلي وطحت مع بلاد الكفار وما يديروش فيا هاد الحال، فهمتيني؟ تقول علاش انا كيتعاملوا معايا كانني مواطن وكيتعاملوا معايا هكا. وشوف وكتسرط هذاك الشيء وكتقول هانيه ماشي مشكل. عرفتي علاش؟ لحقاش ما خصكش دير شي حاجة تفقد فيها السيطرة، لحقاش غادي تضيع راسك. حنا راه رجال اصاحبي، راه ماشي دراري صغار ولا فات علينا الوقت وكذا وهادي. حنا راه رجال اصاحبي، راه باقيين شباب اصاحبي، راه تقدر تفقد السيطرة دير شي حوايج اللي ما يرضيوك لا انت لا الله، لا غتخلي كلشي مشرد من موراك في ديك اللحظة اللي كتكون انت في الطبيب. واني علاش كتسكت وكتصبر كنسمع؟ شوف نطلبوا من الله يسمح لنا من والدينا، لحقاش ملي كتزوج وكدير ولادك انت راه حتى تولي تحس هذاك الشيء اللي كانوا كيديروه عليك، كتبقى تصبر وكتسرط هذاك الشيء وكتخليه في قلبك، وكاين sécurité كيغوت عليك وكيهضر معاك بواحد الطريقة كيحرجك، وكتنعس انت غير في برا على في الجريدة ديال الطبيب، لحقاش انت ماشي ولد هذيك المدينة ما تقدرش تنعس انت في الطبيب، تمشي على الجريدة وكتنعس، كيجي ال sécurité. اخر حاجة هي الجريدة نعس فيها خارج من الطبيب، بعيد على الناس ديال الموظفين وبعيد على الطبيب، هي في الجريدة، وكيجيوش يقول لك خرج، غيخرجك. عرفتي علاش؟ ما عندكش يا صاحبي، ولا وقفتي معاه وكانت عندك الفلوس وكذا وهادي، وقفتي معاه بحال هكايا ودبرتي عليه، الله يحسن العون، حتى هو تيكون ما عندوش كذا، دورتي معاك بحال هكايا راه غادي يخليك تبيتها وقاتلي. الناس باتوا في جريدة وزدت انا ما عنديش، انا خرجت، وكتخرج والسمراء والبروده، فهمتي؟ غتمشي تضبطيها باش تضبطيها، ها هي عندك الفلوس، عندك واحد ال maximum ديال الفلوس، غتمشي تضبطيها تضيعي راسك. غد لي ان شاء الله تجي تبقى تسمع سير جيب التحليله، سير جيب الدواء، سير جيب الشوكة، سير جيب هاد، تبقى تقول من الناس لا في الفطيله ولا الناس برا باش غدير احتياج في شي حاجة نجيبها لهم، وعاد تتسمى ديك اللعيبة خاصها الماكلة، خاص المرا تاكل، خاصك تاكل، وحتى تجلس بالجوعانيه ماشي مشكل، عاد تعطيهم هما ياكلوا. شوف الا شتي داك الفيديو وضرك خاطرك لحقاش قلت شي حاجة ما عجباتكش، راه هانيه والله ما نعايركش انا، والله ما نسبك، لحقاش انت ما تحسش بداك الشيء اللي عشتو انا. واخر حاجة كتبغي تخرج من الطبيب تيقولوا لك خلص. كان هذيك الطريقة ديال الرامي، تعطيهم الرامي تقول لهم راه ما عنديش، تخرج بحالك. دابا كيقولوا لك خلص ولا CNSS تطرد عليك النص، وانت يلاه جايبه مع الكرا، مع الماكلة، مع الدواء، مع les couches، مع الحليب، مع الضو، مع الماء. كتبقى تفكر في هذيك اللعيبة. شحال من خطره فكرت انا براسي، شوف حنا راه الشباب راه كيدمرونا، وحق الله راه كيقتلونا، عرف العرق. شحال من خطره كتفكر تقول غنمشي نحرق ولا نشري شي لعيبة، نشري شي كاياك، نجمع شي 100,000 ريال ولا نجمع الفلوس ونشري كاياك ونهز مرتي وبنتي ونبقى غادي كنضرب بهم في البحر حتى نوصل لاسبانيا. هادي راه هاد الفكرة هادي راه شحال من خطره كطيح ليا في بالي، واني تنقول والو نصدقوا ميتين كاملين. هاو هادي راه صاحبي، هاد الفكرة هادي راه طيح لي في عقلي شحال من مرة. شحال من خطره كتقول نمشي نحرق انا باش نغير الوضعية، وكتقول نمشي نحرق وكتلقى راسك تحرق ب4 ملايين و 3 ملايين، ما عندكش هذاك ال maximum الفلوس اللي غتخوي به انت وتمشي تنقذ راسك وتنقذ ولادك. لحقاش ما كانت بنتي بحال هكا في اسبانيا ولا في فرنسا ولا في شي بلاد اللي هي كتستحق يستحقوا الشعب ديال العلاج، راه ما غاديش نخرج لعندك ونهضر معاك هكا، ما غاديش تسمع مني هكا كاع مرة. راه كندي بنتي تعالج ونجي نمشي نخدم على راسي وعادي ماشي مشكل. اما هادشي ديال الكرا وكذا وهادي، هادشي راه لازم عليا ندير. انا راه هضرت لك غير على هادشي ديال ديال المعالجة ديال الدكاترة وديال الطبيب، وان شاء الله غنوريك الحياة جديدة ان شاء الله من القدام، نوريك شي فيديوهات اللي غادي يعجبوك ان شاء الله في هاد la chaîne هادي. تحياتي لكم وتهلاو في راسكم، واي واحد سمع مني شي كلمة اللي ما عجباتوش راه ما خرجتش من القلب ديالني، راهي في ساعة الغضب، راه داكشي اللي قلتو اصاحبي راه غير كامل عشتو. وراه بعد المرة راه خصك تشوف واحد الوضع تنكون طايح فيه كانك واقف في الطبيب، راه تشوف شي حوايج راه تقدر تحماق عليهم اصاحبي. راه هي شوكه صاحبي الانسولين انت غادي تشريها ب 12000 كيلقاها زادت فيها 3000 ريال، انت عندك 600 درهم غادي تاخذ الانسولين كيقول لك تزاد. وشيبات اصاحبي كيديروا شحال 2000 تقريبا، دابا راه ولاو دايرين 150 درهم هي خوشيبات باش كتعبر. خصك انت يوميا يعني سيمانه، كل سيمانه خصك خوشيبات ب 2000 ولا 3000 ريال، وعاد زيد عليها الانسولين شواكي، زيد عليها les couches، زيد عليها هادي، زيد عليها هادي. ومع ذلك شوف والله الا الحمد لله، الله سبحانه وتعالى اللي عطاني هادشي. تهلاو في راسكم، والفيديو الجاي ان شاء الله. سمحوا لي كاملين، تحية لاختي عزيزه، وتحية للناس اللي بغاتني من قلبها، وتحياتي لخويا مراد، وتحياتي لخويا عز الدين. تهلاو في راسكم كاملين، والفيديو الجاي ان شاء الله.